بص بقى يا حموزه، دي بقى الحكاكه اللي بقول لك عليها بقى بتاعت السمك بقى. شوف الحكاكه بقى، شوف حلاوه الحكاكه مع السمك. جربوها يا ولاد، تحفه تحفه. وده الاكل بتاعنا يا حموزه. شوف بقى الحكاكه الجميله، الرز والسمك بقى بالتتبيله والسلطه وجرجير وبصل بقى وفجل بقى وايه. ايه رايك يا حموز؟ الله السمك. الله، انت بتتكلم بقرف ليه كده؟ اصلا انت قلت لي انا ما احبش السمك. انت حبش السمك؟ اه والله بتاكل سمك. احلف وما مش هاكل سمك. ليه؟ انت عندك خطه اكلني سمك. ايوه السمك، بس السمك جميل يا حمزه. تعال بص كده، تعال اوريك حاجه، اوريك حاجه. بص يا حمزه، شوف السمكه الجميله. احنا بنفتح السمكايه، بنتبلها وبعدين تتشوى. شوف بقى السمك يا حمزه الجميل، شوف طازه ازاي، شوف القشريه بتطلع لوحدها ازاي. شوف الجمال، شوف. دوق كده، دوق خد. هربت؟ ليه هربت ليه؟ لا افتح بس النور تاني. ماشي. ده جميل يا حمزه، جميل. بص له، انت بتكلمني هتاكل سمك ولا لا؟ مش هاكل سمك. برضه؟ اه امال هتاكل ايه؟ مش هاكل حاجه. ايه؟ هتاكل سمك يا حمزه بقى. لا اكل رز ده. تاكل رز حاف؟ اه ايه هتاكل؟ لا